ايش اسمك؟ عبد الرحمن. ليش تلعب بالشارع؟ يعني ما في مدرسة. طيب إذا فرجيتك هاي الصورة بتعرف ايش مكتوب هون؟ ما بعرف. ايش اسمك؟ حمزة. ليش تلعب بالشارع يا حمزة؟ عملني ما في مدرسة. طيب إذا فرجيتك هاي الصورة بتعرف ايش مكتوب هون؟ ما بعرف. ما بعرف. ليش ما بتعرف؟ عملني صار لي سنة ما عم بدرس بالمدرسة. من وين انت؟ من ريف حلب. نازح؟